طلّته على الشاشة بتدخل قلوبنا وله كده ابتسامة وله طَلّة الحقيقة إيجابية جدًا، مبهجة جدًا، بسيط جدًا، بيدخل القلوب جدًا وبيتفوق في كل عمل بيقدّمه وبيعمله. هاي مليونيرز، حلقتنا النهارده من ستارت اب مليونير بتتكلم عن البيزنس. ده اكيد ده موضوعنا على طول المشوار، لكن النهارده احنا بنتكلم عن البيزنس بطريقه مختلفه جدا جدا، بطريقه فيها نجوميه كده، بطريقه فيها عالميه بطريقه فيها اختلاف، لان ضيفنا النهارده الموجود معانا هو مختلف ومتنوع جدا. يعني اهم كمان موضوع فيه ان هو متنوع متغير، ودايما لما بيكون بيعمل حاجة بيوصل فيها للقمة، بعد كده يقرر انه يتنوع، يوصل للقمة وبعد كده يقرر ان هو يتنوع تاني. فالحقيقة الحلقة مليانة بستارت ابس، كذا ستارت اب في جميع المجالات، في مجال الرياضي، في مجال الفني، في مجال البيزنس، وبنرجع تاني نشوف حاجات جديدة، وعلى طول بيبحث عن الجديد، على طول بيبحث عن المركز الأول، بيبحث عن العالمية، بيبحث على إنه هو يبقى متميز. هو طبعا مصنف عالميا، هو بطل العالم في السكواش في المرتبة الثانية أو مصنف الثاني على العالم في رياضة السكواش. هو طلته على الشاشة بتدخل قلوبنا وله كده ابتسامة وله طلة الحقيقة إيجابية جدا، مبهجة جدا، بسيط جدا، بيدخل القلوب جدا وبيتفوق في كل عمل بيقدمه وبيعمله. هو النجم أحمد برادة. اهلا أحمد، يعني أنا مش قادرة أوصف لك أنا قد إيه عاوز اقول لك سعيدة. حاجه. انا جبت يعني البرنامج النجم دوت. الكابتن أحمد لا برادة، والله أنهي لقب لا الأفضل احمد بالنسبة براده، لك؟ بس لا كابتن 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 العالم لا. أحمد برادة. مبسوط قوي. انت عشت عمري، انت عارفه، وانت وأنت والله من الناس المحترمين، الناس اللي انا يعني احب ان انا يعني نقعد نتكلم مع بعض. انا مش قادره اقول لك انا قد ايه سعيده انه بعد ما كنت اختفيت كده وافتقدناك فجاه، يعني شفتك تاني وحبيت يعني طلتك الجديده، وبيرجع لنا بنيو لوك، يعني مش بنيو لوك في شكله، لا بنيو لوك في اللي بيقدمه لينا. هو دايما الظاهر بتحب انت تقدم حاجه، يعني ما بتحبش ان لما اسمك كده يتقال احمد براده يتقال وخلاص، او كنجم او كشخص شبه بقيه النجوم او شبه بقيه الاشخاص. لما تفوقت في السكواش ما كنتش شبه حد. دي حقيقه. في صح؟ الاسكواش كان لا، ما كنتش شبه حد، عشان الاسكواش ساعتها الحمد لله انا يعني عملت رياضه ما كانتش موجوده. وده بفضل. اخترعتها بالنسبه لنا، لا لا لا. بالنسبه للجمهور المصري. بالنسبه صح؟ ده هي صح؟ ده بالنسبه للجمهور احنا المصري ما كمصريين ما كان. كناش بنتابع السكواش، او يعني ناس كتير ما كانتش لا بتتابعه، وناس كتير ممكن تكون ما كانتش تعرفه اساسا. ده حب الناس الحمد لله، وبيجي من عند دعاء امي ومن عند ربنا سبحانه وتعالى واجتهادك. بس طبعا اما تبقي الشعب المصري لما يلاقي بطل عنده، مش في الاسكواش، في اي حاجه، في اي رياضه، يعني مصري مصري هتلاقينا كلنا ورا كلنا ظهره. ورا ظهره، حتى الشعب العادي. ف الحمد لله. الحمد لله، يعني الحمد لله على السلامه، وانا سعيده انك موجود معانا النهارده. بس احنا النهارده هنتكلم شويه عن البيزنس. النهارده الوجه الجديد او الوجه الاحدث لاحمد براده، الكابتن النجم احمد براده، هو الكابتن نجم احمد براده، رجل اعمال كمان. هو البيزنس. احمد حاليا متفرغ للبيزنس، او هو بيشتغل ايه؟ بيشتغل رجل اعمال، بيعمل ايه؟ عنده بيزنس. الحقيقه البيزنس كمان فاجئني، ان انا كنت فاكره ان هو في مجال واحد، يعني في مجال صناعه الحديد والصلب، وعنده مصنع وعنده شركه للحديد والصلب، لكن انا اكتشفت ان هي شركه كبيره تحتيها مجموعه من الشركات. الشركه اسمها المصري جروب، صح؟ مصري جروب اللي هو انا وباشمهندس هاني المصري، اللي هو قبل ما يكون شريكي، واسلام المقدم ومحمد حسن، قبل ما يكونوا شركاء هم اخواتي. هم اللي انا فعلا ما عنديش اخوات، عندي بنت بس اختي، بس دول بجد هم اللي يعني نجحنا مع بعض، وشفنا ايام حلوه وايام وحشه. عشرة عمر من زمان ولا جديد؟ من زمان، بس كان اشتغلنا مع بعضينا من 7 سنين 8 سنين. اوكي. والحمد لله احنا مش بنفكر في حاجه غير حاجه واحده بس، هي النجاح. يعني مش بنفكر، يعني الواحد عشان ينجح لو فكر في الفلوس مش هتجيله، صدقيني.
بس لما واحد عاوز ينجح ويبتدي يشتغل، انا قلتها قبل كده في حته بس هقولها لك تاني، هي عباره عن بكره. هاني المصري كان بيقول لي كده، بكره دهيت لو مسكت الحته الاولانيه فيها وعرفت تجيبيها، البكره دي لو قررت هتبتدي تعمل نسيج، تعمل نسيج كويس. بس الشغل اهم حاجه. يعني ده سر النجاح. انت كنت بتقول اللي بيدور على الفلوس، معلش تقولها لنا تاني، بيدور على الفلوس مش هو ده سر النجاح يعني اصلا؟ لو انت مثلا، انا في الاول مثلا لما كنت يعني جالي في وقت من الاوقات جالي مشاكل وكده، لا كان عندي المسؤوليه اللي هي عندي بناتي في البيت، مسؤوليه ماديه، مصاريف، عندك عليك مصاريف كتيره. عندي وخلي بالك خسرت فلوس وقت الثوره يعني، عشان ما كانش في شغل والكلام دوت، كنت حاططها برضو في مصنع والكلام دوت، فما خسرتش فلوسي اللي انا يعني خدتها لعبت بيها. بس اللي انت ترجعي تاني دي صعبه جدا، صعبه. السكواش ما عملكش فلوس؟ ما عملت الفلوس، خسرتها في البيزنس يعني في مصر. اوكي، يعني الفلوس اللي عملتها من الرياضه والله يعني كلها. الرياضه بتعمل فلوس برضو، ما دي حاجه برضو لطيفه عايزين نقولها طبعًا. انه لما حد بيتفوق بس تعمل بقى، اقول لك على حاجه، يعني من ضمن الحاجات اللي وصلتني بسرعه او وصلت المجموعه بسرعه الحمد لله دهيت حب الناس لاحمد براده طبعا. يعني في ناس كتير، يعني في ناس كتيره قوي وقفت جنبي، يعني كانوا حابين اللي هم يعلموني ويقفوا جنبي. منهم مثلا باشمهندس احمد عز، رجل الصناعه اكيد، يعني اداني دروس في قعده واحده. هبقى انا ببتدي اختصر عليك سنين من المشاكل اللي ممكن تحصل لك او من الخبرات، صح؟ بس هحكي لك حكايه. 6 سنين رحت له انا هاني المصري، تمام. انا كل همي اللي انا اخد من عنده حصه، تمام. فقال لي احمد انت جاي تعمل ايه؟ اخد حصه حديد. انت جاي تعمل ايه؟ قلت له حضرتك بتحبني انا عارف، فانا عاوز حصه حديد. قال لي مش هديك. فانا اتكسفت ما تدينيش سمكه علمني ازاي اصطاد. اتكسفت قوي. وابتدى يقول لي انت بتعمل كذا كذا كذا، انت جايب من بره حديد كذا كذا، انا مش هديك. انت ده ايه اللي دخلك المجال ده؟ he was very very aggressive. فانا قلت الراجل ده جاي يعني انا جاي لمكتبه، جاي ليه شدد عليا كده؟ قال لي هديك سنه هشوف بتعمل ايه وتبقى تبعت لي. سنه عدت، كنت باعت له على مكتبه، تمام، اللي انا وصلت له. والاول مصنع كان بتاع يعني كلمته دي اللي خلاك؟ لا انا كده كنت هشتغل بس بس كان تحدي اكبر بالنسبه لي، بس كنت عايش فلوس ساعتها. تمام. فكنت عاوز احس هتجيب لي شويه فلوس والكلام ده كنت رايح الاساس. فاشتغلت انا وهاني، اشتغلنا عم جبنا اول مصنع بتاع المواسير واسلام مقدم، وعملنا كذا وكذا وكذا، وعملنا تاجرنا في الحديد وتاجرنا في الزيت وتاجرنا في الخرده. فالحاجات دي كلها ابتدت تعمل حاجه. اول واحد كنت مبسوط ان انا بعت له كان باشمهندس احمد عز، بعت له المكتب عنده، انا عملت كذا وكذا وكذا وكذا. كلمني قال لي انا عارف انت بتعمل ايه، وتعالى خد من عندي اللي انت عايزه، وتعالى اعمل لي المصنع اللي هو كان جوهره، وكنت بعمل مصانع، اعمله لي كذا. وما بس باشمهندس احمد عز ما يعرفش اللي انا عملت المصنع، يعني دخلت بتندرز عادي زي اي حد وعملت المصنع بتاعه. فالحمد لله يعني عرف بعد كده لما انت كسبت المناقصه. لا عرف وعرف اللي هو لا اداني اللي انا عايزه، يعني اداني اللي انا عايزه. بس اداك الاول قال لك روح الاول سنه وبعد كده ارجع لي. دي معنى تفتكر دي معناها ايه الكلمه دي؟ مع اصل انا بالنسبه لي في وقت من الاوقات يعني بتكلم بجد، دخلت مجال الحديد وشفت مثلا بره ما بروح معارض والكلام ده هوت ايه قيمه الشركه دهيت بجد، يعني قيمه كبيره قوي. يعني في ناس كتيره بره نفسهم يوصلوا للحته دهيت، وانا الحمد لله يعني مش يعني انا لسه اصغر من كده بكتير، بس الحمد لله البدايات بتاعتنا في المصانع اللي احنا جبناها من بره، و3 مصانع جبناهم من بره وابتدوا خلاص هيبتدوا يشتغلوا الشهرين اللي جايين. دلوقتي انت عندك او المصري جروب عندها 3 مصانع للحديد؟ لا مش حديد، انا بعمل انا عندي مواسير. المصنع الاولاني اللي هو في اليوب ده بتاع مواسير، بينتج مواسير اللي هي بتاعت الاضاءه، وبتعمل بس وبصدر بره منه. وعندي مصنع تاني كبير دهوت قوي اللي هو في السادات على 200,000 متر. دهوت مصنع هيوفر على مصر ان شاء الله. انا بتكلم انا قد كلمتي، تمام، قد كلمتي وعارف بطلع اقول ايه. هيوفر على مصر مينيمم في السنه 300 مليون دولار. اشمعنى؟ تصدير.
اوكي. تصدير، وبدل من نستورد من بره الحاجات ديت، يعني مواسير الفاير فايتنج بتكفي كمان، يعني مش بتنتج لا. للسوق المحلي كل وبتصدر. سوق بتغطي السوق المحلي؟ لا مش هقدر اغطي السوق المحلي، يعني جزء، يعني عاوزين قصدي من المصنع اللي عملته دوت 3 4. يعني بتغطي جزء من السوق المحلي وبتصدر كمان، فبتدخل ده هيبتدي كمان شهرين ونص ان شاء الله. عملة صعبة ان ان شاء الله شهرين ونص كنت شغال الاول تجريبي، بعد كده فول كاباسيتي بعد 4 5 اشهر ان شاء الله. بس صحيح، يعني ارجع واقول برضو مجال مش مجالك، او يعني احنا ما عرفناكش كده. انت دارس ايه اساسا؟ لا مش دارس حاجه، ما لهاش حاجه برضو، ما لهاش علاقه بالموضوع. لا الكلام ده لا. هاني المصري، مهندس هاني المصري هو راجل اخويا وحبيبي، وكان متمرمط في جابها من تحت خالص. فبقى هاني المصري هو اللي شغال. خبره موجوده معاك. لا خبره وراجل مكافح وراجل اتعلمت منه. وانا برضو يعني احنا عملنا مجموعه قويه قوي الحمد لله، يعني ربنا يسترها علينا. مجموعه قويه، كل واحد ليه حاجه بيعملها. يعني براده مثلا البنوك ماسكها، والعلاقات الخارجيه والبتاع الكلام ده. هو هاني جوه المصانع والليله ديت، اسلام الحته بتاعت اليوب والمصنع التاني، محمد الزيت واحد تاني الخرده. فالحاجات دي كلها بس بقيت افهمها كويس يعني. بس كل دول تحت مجموعه المصريين. اوكي. وانتوا كمان ليكوا في ريل استيت على ما اعتقد، صح؟ لا ما لناش احنا في براده المقاولات ديت بتعمل المقاولات ديت اللي بتعمل المصانع. اللي بتبني المصانع. مش لكن مش بس ما بقتش عملنا المصانع بتاعتنا بقت يعني مش جزء من شغلنا، مش اكتف، مش نشطه زي بقيه لا خلاص. هو مركزين في المصانع، ومركزين ان احنا بنكبر في مصر كويس قوي. انا ما جبتش مصنع واحد، احنا جبنا 3 مصانع. بس مصنع اولاني ده خلاص هيشتغل كمان شهرين ان شاء الله. اتعلمت ايه في مجال البيزنس؟ يعني لو تدينا خبراتك في البيزنس. يعني طبعا احنا محتاجين خبراتك في الرياضه، ده اكيد تقولها لنا، تقولها لاي حد برضو عايز يبدا مشوار رياضي ويوصل يبقى مركز عالمي، يبقى بطل عالم. لكن احنا عايزين نعرف منك الاول ايه الجمل الاساسيه او الخبرات الاساسيه اللي في البيزنس مهمه. اي شاب دلوقتي عايز يبدا حياته في مجال مثلا الحديد والصلب، او في مجال اي حاجه. اشتغلي. انت قلت لي انا ما كنتش فاهم، دي حقيقه. انا كنت بيتريقوا عليا. يعني مثلا كانوا بيقولوا لي مثلا باشمهندس احمد براده، تمام، ايه المشكله؟ واروح، لا مفيش مشكله يعني. اروح مثلا اقعد مع ناس في الاول، اقعد عند ناس يعني ناس جمال جدا، بس بيعاملوني يعني ده احمد براده بقى. طب تعالى بقى، تعالى يجيبوا ولادهم مثلا يتصوروا معايا، يقعدوني مثلا بره ساعتين 3 عشان يقابلوني. مفيش مشكله. بدل ما انا عاوز منك حاجه، بدل ما جاي اشتغل هصبر. يعني ما كانوش بيتعاملوا بجديه شويه يمكن قصدك لا في البيزنس؟ لا قصدهم يعني في ناس كانوا قاصدين اللي هم يعني بس عادي. يعني بقول للشباب وبقول للناس ممكن تقع، ممكن ترجع تاني، بس ترجع تاني تبتدي من الاول. بدايه صعبه جدا، بس رجع نفسك الاول، ورجع ثقتك بالله سبحانه وتعالى ولنفسك، واجتهد. عمر ربنا ما هيسيبك. يعني ناس كتيره قوي كانوا يسيبوني بره المكتب ساعتين 3 واترجاهم عشان اخد منهم شغل. مش عارف تقابلهم. لا وقابلهم. دلوقتي هم اللي بيجوا لي تحت المكتب عشان ياخدوا مني حديد، تمام. ومش قصدي اللي انا اقول كده، بس بقول للناس تصبر وتجتهد. الشباب الصغير اللي احسن مني بكتير جدا، في ناس كتير يقول لك انا كبرت ليه؟ امتى اقول انا خلاص كبرت وما ينفعش ابدا بيزنس جديد؟ اما تموتي. هتشر عليا. لا والله دي حقيقه. اوكي. يعني ما فيش سن قصدك يعني في اي عمر، في اي سن ممكن اي حد يبدا بيزنس جديد، صح؟ انا كنت بقول لامي حاجه، تفتكر ان انا هنجح؟ يعني انا بعد ما كان يعني كنت مريت يعني بكوارث. زي ايه يعني؟ برضو احب اعرف الاحباطات اللي اكيد صنعت منك شخص مختلف، او اديتك دفعه ان انت تنجح بعد كده. الاحباطات اللي انا طلعت بره بعد السكواش، دخلت في مشروع كبير قوي قومي في مصر، ازاي مش هقدر اقول عليه. انت بالمجال يعني مجال برضو استيراد وتصدير؟ لا كان في مجال حاجات في البحر وكده. وجت الثوره وما بقتش فيه ولا الشركات اللي كانت داخله معايا من بره انسحبت. وكان فلوسي اللي انا واخدها من البنك بدفع عليها فوائد، مفيش شغل 4 سنين. فاضطريت ان انا اقفل المشروع، وفلوسي راحت في الموضوع دوت. جالي احباط بعديها، واللي طلعني منه هو هاني المصري والشغل اللي احنا ابتدينا من الاول وجديد. كنت كلمتي لامي، هل ممكن ان انا يعني في حته كده، في حته صغيره، هي دي كانت المشكله. ايه هي؟ اللي انت عودتي بناتك على حاجه معينه. ما اقدرش اقول لهم انتوا بدل انتوا في مدرسه كذا هنزلكم مدرسه كذا، فلازم كنت اشتغل.
لازم كنت اموت نفسي. ما كانش عندي حل تاني. فالحمد لله ربنا وفقني وقدرت ان انا يعني اعمل حاجه بسيطه لبلدي. هي اكيد طبعا الجمله اللي والدتك كانت بتقولها لك ولا انت اللي قلتها لها؟ والدتي كانت كنت بقول لها هل انا ممكن انجح تاني؟ اه هل انا ممكن ان انا احس باللي انا رجل ناجح؟ بس انت شبعت من الاحساس ده طبعا في السكواش، اشبعته بس لا يكفي صح؟ لا يكفيني، لا يكفيني خالص، لا آه. يكفيني، لا وحسيت ان انا ظالم بناتي وظالم يعني الناس اللي معايا، فما كنت تعبان ساعتها. بس الحمد لله يعني امي قالت لي بقى كلمه. الراجل بتاع كنتاكي نجح وهو عنده كام سنه؟ 67 سنه. ياه. وستيف جوبز كان سنه كبير برضه وناس كتير. فالنجاح يعني النجاح هو الشغل. بس هقف، بس عايزه اقف عند حته ما شبعتش من نجاح السكواش. يعني مش قصدي ما شبعتش، يعني احساس النجاح في السكواش ان انت تاني اسمك رقم 2 على العالم، ودخلت التاريخ وداخل التاريخ وموجود وقاعد ومربع ومحقق انجاز ما حدش حققه على الاقل في مصر يعني. ده يشبع جواك ايه؟ يحسسك بايه؟ خلاص حاجه خلصت. ما انا عايزه اعرف، انا عايزه ارجع كنت حاسس بايه؟ لا فخر كبير جدا واللي انا بعمل حاجه لبلدي، واللي انا يعني الشباب اللي احسن مني دلوقتي اللي بقوا ابطال العالم الحمد لله، يعني انا كنت قدوه ليهم، عشان كده هم لعبوا بعديه والكلام ده. هو حسيت اللي عملت بجد انا بلدي بالنسبه لي حاجه كبيره قوي، يعني كلنا كده. بس انا بستمتع قوي اما الاقي الناس اللي انا فت بلدي دي عندي بترضي غروري 100%. يعني لما بطلع دلوقتي واقول قدام الناس كلهم انا هوفر على بلدي 300 مليون، دي حقيقه، دي اللي بتشبع غروري. خلاص بقى انا كده نجحت، كده هعمل حاجه حلوه لبلدي. ده الحته بتاعتي يعني. ودي حقيقه من السكواش دي، من وقت السكواش حتى وقت اللي انا كنت عاوز اجيب فلوس انجح، مش عشان اجيب فلوس انجح، عشان اجيب فلوس اغطي بيتي والكلام دوت وانجح لبلدي. هي ديت اهم حاجه. انت مكمل معاك حته ان انا لازم ابقى ناجح، ولازم يبقى ليا وضع واحقق نجاحات واحقق كمان نجاحات لبلدي. لازم في حته وطنيه برضو عندك مستمره لسه معاك. دي لازم تبقى عندي. ابويا كان راجل حارب في حرب اكتوبر و67، كنت بروح مع الصاعقه. ف دي بلدي. بلدي دي اهم حاجه بالنسبه لي. احلامك يعني ده حلمك دلوقتي انك تبتدي توفر يعني جزء من السوق المحلي وتدخل دخل لبلدك. امتى بيقف عندك الحلم؟ او في ايه تاني لسه في مراحل تانية للحلم؟ ما فيش، انا ما عملتش لسه. يعني انا ده الجزء الاولاني من الحلم ولا ده اقصى طموحك خلاص؟ لا احنا لسه ما ابتديناش. ايه بقى بقيه احلامك، بقيه طموحاتك ايه؟ حاجات كتير قوي. ايه بقى؟ يعني نفسي اللي احنا ترجع مصر في السينما احسن من الاول، ترجع نعمل افلام قويه جدا. نفسي في الرياضه اعمل حاجه في وقت من الاوقات. ما فكرتش تعمل اكاديمي للسكواش؟ لا تعلم جيل جديد طالع يبقوا ابطال زيك؟ لا في ناس بقى عندهم الحاجات دي، ما عنديش وقت للحاجات دي. بس نفسي اللي انا مثلا اتبنى زي ما الدكتور ابراهيم كمان عمل معايا حاجه، اتبنى الشركه عندنا تتبنى 2 لعيبه 3 لعيبه وقت من الاوقات ربنا ينصرهم بدل النكسه اللي حصلت في الاولمبياد دهيت. فده يعني عاوز اي حاجه اقدر اقدمها للبلد اكون موجود فيها. لو حد من ولادك دلوقتي هتحطه على طريق انه يبقى بطل وتؤهله انه يبقى بطل ويحمل اسم مصر، هتعمل ايه؟ يعني تعمل له ايه؟ قولي. هو اللي بيعمل مش انا اللي بعمل. انا اساعده اللي هو لازم يعني تعمل له بلان، لازم تعمل له. لا اساعده اللي هو عايزه. انا بناتي الاثنين بيلعبوا كوره، هم عاوزين كوره نسائيه. ان هم عايزين يروحوا حاجه مختلفه معاهم الناس بتوعي، وانا بروح اتفرج عليهم ساعات وبشجعهم. يعني مثلا يعني بابايا ما جاش معايا عشان بتمرن كل يوم في الاسكواش، ما حصلتش الكلام ده. انا مش قصدي انه يجي، انا قصدي كيف ندعم، ازاي تدعمهم، ازاي تنصحهم، تتوفر لهم مثلا امكانيات ماديه، مدربين معينين. بصي البطل بيجي من نفسه يا راجل. طبعا ما فيش بقى دعم ولا كلام، حاجه جواه يعني عاوزه تتمرن، عاوزه تروح تتمرن 8 ساعات 7 ساعات 6 ساعات، تتمرني هتبقى بطل. هتقعدي عاوزه تخرجي بقى، وتخرجي يوم الخميس وتخرجي يوم السبت والكلام ده، هو تروح مع صحابك كذا خلاص. فانت قصدك الطموح اللي جوه الانسان لازم. هو ده اهم حاجه. اهم حاجه مش الامكانيات اللي حواليه. دي حاجات كلها ممكن تبقى مساعده. صح، عوامل مساعده. عوامل مساعده. طيب احنا نرجع تاني لموضوع البيزنس.
زي ما انت قلت ان لسه المصنع خلاص خلال شهرين في 3. مصانع شغاله، بس ده حاجه آه. تانية. ده مصنع قوي يعني، مصنع كبير كنت يعني. سالتك عن طموحاتك بقى كمان تاني بعد ان شاء الله شهرين 3 ما تحقق الطموح الاولاني او الحلم نحقق، الاولاني. مش هحقق، نحقق مجموعه تحققوا كلها كلكم ان مع شاء بعض، الله. اكيد تحيه لكل المجموعه. طبعا. ايه في تاني في احلامك عند احمد براده؟ احنا متعودين عليك ان انت لا تنتهي وعلى طول متجدد وعلى طول متنوع. انا ابتدي اشغل مصانعي، واللي داخل اليومين دولت شرفتني اللي داخل مع استاذ هاني سلامه فيلم انتاجي، اول انتاج ليا ان شاء الله. ده موضوع تاني بقى خالص. ده موضوع تاني خالص. ده احنا خلصنا موضوع البيزنس لا الحديد. كله بيزنس. ايوه بس ما هو مش الانسان المتخصص، ما ده سؤالي بقى، التخصص افيد ولا التنوع؟ لا تنوع وتخصص كل حاجه. مش دايما يقول لك نجيب حد متخصص في بجيب مدرب. انا بعرف اللي انا اجيب مين. يعني مثلا اللي معايا مصطفى سرور في الانتاج، راجل عارف اول حاجه صاحبي بقاله 30 سنه، راجل فاهم كويس جدا جدا في الانتاج. واحنا عاوزين نعمل سينما لمصر، سينما قويه. يعني مش هعمل سينما انا سينما ضعيفه، نفسي اللي انا مصر يبقى ليها برضو زي طبعا السعوديه وزي الحاجات ده، هي الحاجات القويه دهيت اللي انا بغير منهم. تمام. بحاول برضو نعمل حاجه. بتغير من الانتاج الفني العربي؟ طبعا بغير على مصر، مش بغير على منهم. اشمعنى؟ يعني شايف مثلا موسم الرياض حاجه كبيره قوي. يعني شايف موسم العالمين حاجه كويسه يعني. بس دي امكانيات. فبرضو اللي احنا ما نسيبش دهوت، احنا ماشيين كويس قوي. مبسوط جدا لما رحت الساحل الشمالي، الانجاز اللي حصل فيه انجاز رهيب. رهيب ويستحق شكر رساله الرئيس وكل الناس اللي اشتغلوا عليه. ومصر بقت وجهه جامده جدا للعرب. تمام. عندنا في الساحل الشمالي. بس بترجع بقى للافلام والكلام دوت، بغير اللي عندهم ملاكمه وعندهم عندهم خدوا اغلب الابطال بتوعنا بيعملوا بس حاجه كويسه جدا. شايف ايه في صناعه السينما؟ يعني انت ده مجال البيزنس الجديد اللي متجه له براده دلوقتي، براده فيلمز. دي شركه انتاج جديده يطرحها قريبا النجم احمد براده في السوق. شايف السينما في العموم دلوقتي في الوضع الحالي ده، السينما المصريه وضعها ايه؟ تقيمها ازاي؟ لا انا مش راجل رايك فيها محتاجه؟ انا رايي بس مش بقيم مسانده. انا مش بقيم عشان انا ده مش ده حاجه بحبها، مش مجال. ولا وداخل فيها الكلام دوت. بس انا ما اقدرش اقيم عشان في اساتذه عارفين اكتر مني في الكلام دوت. بس انا اللي انا شايفه اللي يعني مصر لازم يعني بغير بالسعوديه في الاخر انا غير من السعوديه ماشي تمام. بس يعني بغض النظر عن الموضوع ده، حتى لو كانتش السعوديه دخل في الانتاج السينمائي، لا داخلين جامد قوي الصراحه. ما انا فاهمه، بس يعني الانتاج المصري كده لوحده كده شايفه انه ماشي بوتيره كويسه؟ محتاجين تجديد، محتاجين تغيير، محتاجين نجوم اكتر، محتاجين انتاج بالصوره اغنى. ما اقدرش اقول ايه براده فيلمز هتضيف ايه للسينما المصريه؟ لا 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 انا لسه اول خطوه بالنسبه لي. بس يعني ان شاء الله اعمل خطوه محترمه. عايز بتحلم بيها ازاي او عايز تعمل فيها ايه؟ عاوز اعمل افلام يعني بجد تبقى للشباب الصغير اللي هم يعني احس ان انا لما ادخل بناتي فيها اللي هم الولاد الصغيرين دولت استفادوا حاجه. وسعيد اللي انا هشتغل مع مجموعه قويه جدا، يعني استاذ هاني سلامه والحاجه بحبها. خلي بالك السينما دي بموت فيها. بالظبط. انت كنت بتمثل؟ لا ما بحبش التمثيل، بس بحب السينما. اصل كنت بعمل اذا انت كنت بتمثل. انا بلعب رياضه، كنت بلعب رياضه وانا بره. اقول لهم السينمات فين؟ في امريكا، في لندن، الكلام دوت، وانزل اتفرج على سينما. بس دي كانت ده قبل ما تمثل وانا بلعب سكواش. لا وانا بلعب سكواش. فكان بالنسبه لي ده حلم اللي انا اعمل حاجه. انت بقى لما مثلت ما لقيتش نفسك في الحته دي؟ لا ما حبيتش. عشان كده انت ما كملتش؟ ما حبيتش خالص. ما لقيتش نفسك كممثل؟ لا ما حبيتش. يعني مهنه التمثيل دي مهنه صعبه برضو، خلي بالك. يعني ما بحبش اقعد مستني وبعد كده يقول لك النور وقع والبتاع انا بحب السرعه. انا بحب اشتغل على طول، اشتغل اشوف في حاجه على طول. طيب يعني ده مجال اضاف لاحمد براده جديد، ويمكن تكونوا اول ناس تعرفوا الموضوع دوت، لان هو لسه موضوع جديد جدا جدا ان هو داخل في الانتاج السينمائي وهيبتدي ينتج افلام تحت مظله شركه براده فيلمز. طيب وفهمت من كلامك ان انت عايز تستقطب الشباب ان هم يرجعوا تاني للسينما، او يعني يزيد عددهم في الاقبال على السينما، وتخاطب بقى موضوعات الافلام الجديده تخاطب بيها الشباب الصغيرين. صح. انا مش عاوز اتكلم بس كتير غير من اول فيلم يطلع. تمام. عشان لا ان شاء الله
انا ما عملتش حاجه. احنا متعودين معاك على النجاح. انا ما عملتش حاجه. لا في هننجح. انت معاك تميمه حظ كده. لا والله العظيم. انت معاك تميمه حظ كده إن شاء اسمها النجاح. ان شاء الله باذن الله. ايه مواصفات النجاح بالنسبه لك يا احمد في العموم بقى؟ اللي المجالات بصراحه معايا بقت متنوعه ومختلفه، رياضه وسينما وغنى وحديد واستيراد وتصدير. خلينا نتكلم في العموم. مقاييس النجاح، امتى تعتبر نفسك ناجح؟ والله ما فكرت فيها. امتى بتحس انا نجحت؟ يعني ما فكرتش فيها. حصلت ما عمري. لا حصلت لك اكيد. لا عمري. يعني طبعا النجاح اللي انا فيه دلوقتي والحاجات اللي انا فيها دلوقتي انا حاسس ان هي لسه كتير. لسه كتير قوي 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 يعني. طب بتعمل ايه بالفلوس؟ بشتغل بيها. اجابه نموذجيه اللي هي دايما بنقولها في او عارفينها، اللي هي اي رجل اعمال بياخد الفلوس بيحطها تاني في دوره البيزنس. بس لا انا بتكلم كاحمد بقى ان بيرسون كشخص. الفلوس بتصرفها في ايه؟ بلعب رياضه. دي بتصرف فيها فلوسك؟ بلعب بتلعب ايه دلوقتي؟ جيم. لا بجد لما تحبي تشتري لنفسك تصرف وتشتري شوبينج تعمل ايه؟ لا ما بحبش الشوبينج خالص. انا بقى الشوبينج هم اولادي هم اللي بيعملوا، مراتي هم اللي بيعملوا الشوبينج والحاجات ديت. هم انت متخصصين في الحاجات ديت وهم بيصرفوا فلوسي عليهم يعني. ففلوسك عيلتك اللي بتصرفها، لكن انت ما بتصرفش حاجات على نفسك معينه. بتحب تبقى عندك هوايه اقتناء ساعات، عربيات؟ ما عنديش ساعات ده خالص. لا ولا عربيات ولا لا امال بتصرف في ايه؟ والله كان زمان كنت احب اجيب عربيه حلوه قوي وكنت عندي احلى عربيات، وعندي الحمد لله دلوقتي عربيات كويسه. بس يعني مش ده الهدف بتاعي خالص ان اجيب عربيه. مش ده هو. طب انت شايف؟ وهاني علمني اصلا، هاني اخويا كنت علمنا انا وهو مع بعضينا يعني هنجيب عربيه بتاع نحطها مش عارف فين والكلام ده. تلاقي في البدايات يعني. بس يعني هاني المصري تميمه حظ بالنسبه لك؟ يعني حظك ان انت قابلته؟ يعني تفتكر لو ما كنتوش صحاب او اتقابلتوا او اتفقتوا على شراكه البيزنس دي كنت هتبقى بتعمل ايه؟ والله ربنا سبحانه وتعالى هو يعني ده احسن سؤال انت سالته لي. يعني بجد يعني ده من احسن حاجه، من احسن الحاجات اللي حصلت لي في حياتي. اللي احنا يعني اتعرفنا على بعض كلنا. وزي ما قلت لك في الاول انا ما عنديش اخوات ومش فارقه معايا الفلوس، بس فارقه معايا اللي احنا نفضل طول عمرنا كده اخوات وننجح. وما نجحت معاه وهو علمني كتير. يعني بص انا براده بس احنا جبناها من تحت قوي. يعني احنا جبناها يعني محدش هيفهم اللي بقوله ده هو. انا جبتها في الخرده من تحت طبعا. مش انا بس هما. انت مفتخر باسمك انت براده. دي بقى دي حاجه ودي حاجه. بس تميمه الحظ بالنسبه لي هاني المصري طبعا. دي حقيقه. احمد طيب بيزنس الحديد يعني معلوماتنا كده يعني كناس خارج البيزنس او معلومات عامه عند ناس كتير ان هو بيزنس يقول لك دي صناعات تقيله، صناعه خشنه صلبه، ده الحديد والصلب وبتاع. وبعدين السوق ده عدد الاسماء اللي فيه ما يكملوش صوابع الايد الواحده. يعني بحس ان هم بتاع الناس دول بس. يعني بيزنس الحديد ده بتاع ال3 4 اسماء دول. وانه مش سهل بقى. هم عاملين كده مع بعضهم لا ده صراعات، حروب، لا اتفاقات. اللي جامد في الحديد قوي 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 الحمد لله. مش قصدي جامد يعني اللي فاهم اكتر مني ومعلم هو هاني. تمام. بس طبعا انا كان بيلعبوني زمان يعني كوره شراب. يعني مثلا اقول الحق يا هاني ده هيحصل كذا كذا كذا، قال لي سيبك منه هنشتري. اقول ما تشتريش. المره الوحيده كان هاني مسافر. اقول لك حاجه جديده. كان هاني مسافر والله العظيم وقال لي خد القرار. كان ساعتها حرب روسيا واوكرانيا. خدت القرار انا. الحديد كان طالع كده هوب راح مدبوب دبه. فلا يعني ده على حظك بقى. تميمه الحظ ما اشتغلتش دلوقتي عشان هي مش موجوده. لا لازم تاخدي مجازفه. لازم يبقى عندك قويه. لازم تبقى ما تخافيش. الاول ما حدش يعني في سوق الحديد نفسه في ناس عظيمه والكلام ده. بس الحمد لله احنا حققنا يعني بالمصانع حققنا. ما بقاش حديد بس. يعني ما بقاش اللي احنا بناخد حديد ونبيعه او نستورد حديد. ما بقتش كده. دلوقتي احنا مركزين اكتر في الصناعه كرجل صناعه. دلوقتي هي دهوت مجموعه المصري هي الصناعه. كواليس الصناعه دي صعبه مرعبه. اشرح لي. حابه اعرف، حابه اتعرف. عشان تعملي بصي عشان تجيبي مصنع من بره
واللي جابه لنا طبعا باشمهندس محمد عزيز، راجل محترم جدا واللي فضل كبير قوي على الشركه عندنا، وراجل محترم وراجل ذو خبره كبيره جدا، وراجل ساعدنا كتير جدا، وراجل استفدت منه كتير جدا. هو اللي جاب لنا المصانع وجابها لنا باسعار كويسه جدا. و دي كانت البدايه. وبعد كده اللي احنا ندخل معانا بنوك يعني البنك مش هيدخل معاكي باستثمارات فوق ال 3 4 مليار غير ما هم عارفين المشروع ده هو ناجح. يعني اللي انا شايفه دلوقتي حاجه تانية. بس مصر تلتهم اي حاجه، اي صناعه في مصر هتنجح. اشمعنى؟ عشان احنا عندنا 120 مليون. فاي صناعه في مصر وبنبني يعني ايدي عامله عندنا، كل حاجه، مستهلكين عندنا، كهرباء عندنا، موارد عندنا، صح؟ انا بقى المشروع بتاعي حلاوته في ايه؟ جزء منها موارد محليه، جزء موارد برافو عليك. ايوه خارجيه. برافو عليك. بس المحليه لوحدها لا تكفي، صح؟ انا بقى حلاوه الشغل عندنا ايه؟ اللي انا المصنع بتاعي دهوت مش حاس المواد اللي مستخدمه فيه مش هستوردها من بره. موجوده عند حديد عز، موجوده في مصر. فكل البروجكتس بتاعتي موجوده عند حديد عز. طب ايه الفرق بينك وبين حديد عز؟ لا حديد عز حاجه واحنا حاجه تانية خالص. احنا بنستورد حديد ونصدر حديد ونعمل الكلام دوت. احنا داخلين في مصنع بتاعنا مواسير بتروليه. دي مواسير بتروليه حاجه كبيره. من مصر عمرها في الشرق الاوسط يعني ما عندهمش المصنع دوت ان شاء الله باذن الله. خلي بالك انا بتحسب على اي كلمه تيجي تشوف المصنع دلوقتي، مش كلام اي كلام. تمام. ده هيفرق معانا اللي احنا كل الحاجات بتاعه البروجكت بتاعه المصنع كلها في مصر موجوده. يعني مش هنستورد حاجه عشان نعمل بيهم المواسير دهيت. برافو. دي هتفرق. ما في ناس بيعملوا مصانع وكل الحاجات بتاعتهم بيستوردوها من بره. ده من المكن والمسمار بتاع المكن. ايوه ده اللي قصدي عليه. بس انتوا المكن مستورد، صح؟ لا مكن مستورد خلاص. طبعا خلاص. دي الحاجه الوحيده يعني مصنع هيوج يعني مصنع. طب وفكره ان السوق ده محتكر وفي احتكار يعني لاسمين 3، الكلام ده مظبوط؟ سوق الحديد؟ لا في ناس كبيره قوي في سوق الحديد عاملين حاله الاحتكار دي، ولا ممكن اي حد يبدا يشتغل في الحديد عادي؟ يشتغل عادي، يشتغل عادي. مفيش كلام. بس انت تكون قويه تقدري اللي انت برضه يعني ايه، يعني سن صغيره يعني. براده سنتين 3. لا والله حب الناس ده كان اهم حاجه. وناس كتير قوي ساعدتني في اللي انا يعني فتحوا لي ابوابهم. وفي ناس ما ساعدتنيش، في ناس اتريقت عليا كتيره جدا. ده اللي بيسموه التنمر. تنمروا بيك؟ لا والله ما حصلتش يعني. لا يعني امال ايه تريقه عليك؟ امال ايه تريقه عليك؟ راضي ايه اللي انت فاكر نفسه راجل اعمال ولا هيدخل مجال الصناعه ولا الحديد؟ احبطت بقى خالص. انا هاني معايا واسلام معايا. بص انا مش احنا كمجموعه ما عنديش حاجه غير الشغل. في ايه وعندي ذكاء برضه، لا اعرف ادخل امتى واطلع امتى واشتري امتى وابيع امتى واجيب المصنع امتى واعمل الكلام ده هو. فما فيش دولت اللي كانوا بيتكلموا علينا في اسماء معينه يعني. انا وهاني دلوقتي هم اللي بيجوا لنا. الحمد لله الدنيا بتلف. حاله السكواش، احنا هنفضل بقى كده رايحين جايين. حاله السكواش اللي انت خلقتها في مصر، يعني ابتكرتها واخترعتها وخلقتها. احنا زي ما قلنا احنا لا كنا بنتابع ولا نعرف ولا نفهم في اللعبه دي. حاسه انها رجعت خفتت شويه بعد صوره احمد براده، ولا لسه موجوده؟ لا موجوده. هم وناس احسن مني بكتير يعني الناس اللي دلوقتي الابطال العالم احسن مني وانجازات احسن مني بكتير جدا. يعني انا فخور بيهم. بعتبرهم ولادي. في اسماء انت لسه بتتابع الرياضه؟ في اسماء شايف ان هم صفا عسل وعلي فرج وكلهم يعني كلهم حبايبي. كريم عبد الجواد يعني كلهم جمال وولاد ناس وربنا يوفقهم. ظاهره تجنيس اللاعبين او الابطال في الرياضات يعني بتشوفها ازاي؟ ده بيزنس طبعا. ده نوع من انواع البيزنس طبعا. اللي هو اسمه ايه؟ مصطلح اسمه ايه؟ انا اسمه يعني انا لو ذبحوني وانا بلعب ذبحوني تمام وردوني اللي ايه مستحيل افكر يبقى عندي باسبور تاني غير الباسبور المصري. ده بقى انا بالنسبه لي الناس اللي بيروحوا دولت ولا حاجه. اللي عاوز يروح يعني شايف ان ده مش حاجه صح بيعمل؟ لا مش حاجه صح طبعا. يعني انت تسيب بلدك وتروح تلعب باسم بلد تاني ازاي؟ هل هي بتبقى فتره تعاقد مثلا؟ تعاقد ايه يا ستي؟ لا ده خلاص بقى انت بتديكم الباسبور بتاعهم، بتبقى معاك باسبور هتحصل. خلي بالك بقيتش بتلعب باسم بلدك بقى خلي بالك اسمع الكلام اللي بقوله لك ده.
وانا قاعد معاك هنا اه انا عارف ان هم على الاولمبياد اللي جايه هياخدوا 2 لعيبه مصريين تانيين بحيث ان هم يجيبوا لهم البتاع وعارضين عليهم فلوس كتيره جدا. اه بس احنا هنا مش بنتكلم كتير. هيروحوا يعني ولا مش هيروحوا؟ هيروح 100% مم. عشان هنا مش واخدين بالهم منهم انت ومش شايف ده بيديهم. صح يعني ان مش هم يروحوا ولا لا؟ لا لازم تديهم فلوس كتيره. لا. لازم تديهم فلوس كتيره. لازم تديهم فلوس. يعني انت لو مكان هم دلوقتي تقول لهم ايه، يروحوا ولا ما يروحوش؟ طبعا ما يروحوش حد يروح. ده واحد اللي بيروح هناك واحد بيحب بلده. يعني انت عشان فلوس تسيبي بلدك وتلعبي بحاجه تانية مستحيل. مزيكا بقى يعني انا مش عارفه اروح فين تاني بقى. يعني بتسمع مزيكا ايه اللي حصل يعني؟ انت دخلت وقدمت لنا، غنيت وقدمت لنا اغنيات نجحت جدا جدا جدا. الحمد لله. في منها كان في افلام وفي منها كان خارج افلام وفي منها كان اغنيات وطنيه قمر البلد دي طبعا وفي اغنيات رومانسيه وكل حاجه يعني. لا مزيكا بحبها قوي. صح لسه انا بحب اسمع مزيكا. يعني انت ما لقيتش نفسك في التمثيل؟ هو اعترف انه ما لقاش نفسه في التمثيل. لا انا ما حبيتش ما التمثيل. حبيتوش بس انت بتحب المزيكا. انا في فيلم حب البلد سافرت وسبتهم. سافرت امريكا وسبتهم. وبعدين رجعت قلت لهم هم بشيرين هعملهم وخلاص وخدوا شويه الاغاني دهيت وخلاص خلصنا. انا مش هعمل تاني. ايه المزيكا بقى غير؟ اسمع انا حياتي لا اسمع مزيكا. يعني حتى في المكتب عندي على طول حاطط عمر خيرت. حاطط كده على طول وفيروز. وبالليل بقى اسمع كل الاغاني الاسبانيش. اسمع كل انواع الاغاني بحبها. ايه اللي حصل بقى؟ ليه بطلت تغني؟ لا خلاص بشتغل بقى. مش ايه المشكله؟ لا ومن قبل الشغل يعني، انا مش بتكلم من دلوقتي، يعني من قبل الشغل انت بطلت تغني من زمان قوي. ما برضه لقيت نفسي اللي انا يعني مش في ناس احسن مني كتير قوي. مش هبقى نمره واحد. ايوه هو ده بقى السر، صح؟ الحاجه اللي ما بتلاقيش نفسك فيها هتبقى نمره واحد بتنسحب طبعا. يعني زي ما قلت في بدايه الحلقه، هو لازم يبقى التوب، يبقى بطل، يبقى تشامبيون، يبقى نمبر 1 والا بتنسحب. شايف ان ده ذكاء؟ لا مش ذكاء. انا من جوايا ما يعني مش هبقى زي يعني مش قصدي يعني. في ناس احسن مني صوتهم احسن مني. يعني انا صوتي مش حلو يعني مش بس احب المزيكا. انت شايف الناس اللي ناجحه في مجال المزيكا دلوقتي لا صوتهم وحش قوي بقى. طب اهو انا ما سالتش السؤال. لا بتقول لي صوتي مش حلو مش حاجه. ما بقاش مقياس نجاح. ده جنون. يعني يمكن انا عشان عجزت. لا هو ما بقاش مقياس نجاح. لا ما اعرفش. يمكن الاذواق اتغيرت. يمكن يعني لا احنا زمان ايام لازم كان صوتك حلو والناس صوته حلو وبيقول مقام صح والكلام ده. لا ده جنون اللي بس دلوقتي. وخلي بالك هم عملوا حاله تانية. اما مش قصدي اللي انا اقول لهم لا عملوا تاني. عملوا النجاح ايه؟ جمهور. سيبك بقى من اللي انت بتقوليه. النجاح جمهور. سيبك من يقول لك ايه ده صوته وحش، ايه ده مش عارف ايه اخبارك. انت موافق على الكلام ده؟ لا موافق 100%. يعني حتى لو اي الماده اللي انت بتقدمها. لا الماده لا يعني مثلا ويجز بيقدم حاجه مش عارف ايه بيني مش بفهم. ما هو المحتوى، انا قصدي المحتوى اللي بتقدمه ناجح. لو المحتوى انت شايفه ممكن يكون مش جيد قوي والصوت مش جيد قوي وحاجات كتير مش جيده قوي بس عمل جمهور وعمل كده يبقى ناجح، صح؟ 100%. انت موافق على رايي؟ موافق 100%. بجد والله؟ يبقى ما فيش مقاييس بقى الحاجه دلوقتي. لا خلاص. والله دي حقيقه. هو انت دي حاجه تخلينا حايصه بايص لوس لايسين. ماشي خلاص. هو انت عندك في البرنامج بتاعك كم واحد بيطلب الاسامي الجديده وكم واحد بيطلب الاسامي القديمه؟ كتير. بتسمع انت بقى المزيكا الجديده؟ مش بقدر والله. يعني مش قصدي على حاجه. مش بفهمها. مش بفهمها. هو انا مش بسمع الكلام. مش عارف اسمع الكلام صح. وبيغنوا بحته مش بفهم اللي هم بيقولوا ايه. والله مش قصدي اقول حاجه. هنا نقدر نطبق نقول ان دي بقى ضربه حظ. ده حظ مثلا. يعني انت بتؤمن ان ضربات الحظ لا انا مش بؤمن بالحظ بتعمل نجاحات؟ ازاي؟ لا ده شغل خالص. ده شغل. هم عملوا مزيكا جديده مع الولاد الصغيرين يعني بناتي ما تعرفش حد غير الولاد الصغيرين دول. بيسمعوا حاجات قلت لهم ايه ده بس كلهم بيسمعوا خلاص. زي وقتنا اللي كانوا بيتريقوا زمان. مش من وقت زمان يعني يقول لك ايه اصل عمرو دياب الهضبه الكبير بتاعنا يعني كان ساعتها الناس لو تفتكري بس صوتهم مش عارف ايه على جيل التسعينات والكلام دوت بتهاجموا جامد. فاكره لو انت طبعا ايوه اول ما طلعوا هاجموا جامد. طبعا. تمام. دلوقتي بالنسبه لي دولت مطربين العصر. كل جيل وليه حلاوته. مين صحابك من الوسط الفني من النجوم والنجمات؟ والله ولا يعني كلهم حبايبي بس انا بجد مش بشوف حد.
عندك صحاب قريبين ليك؟ كلهم حبايبي، كلهم صحابي. لا في العموم بقى، يعني ما عندكش لا من ما الوسط عنديش. الفني؟ لا ما عنديش. حياتك بتخلو من الاصدقاء ولا عندك اصحاب مقربين عندك؟ هم عندي 4، هم دولت اللي حكيت لك عنهم. اللي بتشتغل معاهم؟ هم دولت يعني واللي من زمان معاهم؟ هم دولت. اه. وانضم لنا طبعا الجديد واحد اسمه مصطفى السمره، من اهم الناس في حياتي دي والله بتكلم بجد. اشمعنى؟ قلبه طيب وقلبه زي بالظبط تمام، وبقى يعني وده انضم لنا الوجه الجديد، وراجل مراته كبيره في مصر، وراجل بتاع حديد كبير، واهم حاجه قلبه. يعني احنا المجموعه بتاعتها اهم حاجه اللي احنا عارفين ربنا كويس قوي قوي، ونخاف ربنا وننجح. هو اللي مش عاوزين حاجه، اي حاجه تانية زياده مش عاوزها. بتلعب رياضه قد ايه دلوقتي في اليوم؟ كل يوم لازم ساعه ونص. ساعه ونص جيم ومشي وجري شويه والكلام ده هو يعني إيروبكس. مش بتمارس رياضه لا معينه؟ لا مش لا. بتلعب تنس، مش بتلعب سكواش، مش لا لا. بتلعب اي حاجه يعني كوره اي حاجه في الجيم؟ لا في الجيم. اوكي. بقيت يومك هواياتك، ليك هوايات معينه؟ بتحب تسافر، بتحب تلف العالم؟ انا بخلص شغلي الساعه، بروح شغلي، هاني بيروح بدري، انا بروح الساعه 11 ونص، بخلص الساعه 6، انزل 6 اروح الجيم لحد 8 ونص كده، نروح نتعشى، ارجع بيتي. الكلام ده هو بقاله كده بالظبط 7 سنين. ما عنديش نضج ترابي. ثابت. لا 7 سنين يعني، غير لو عندي معرض بره ساعات بروح ايه، اخد لي يومين بس، برضه نقعد نتكلم في الشغل، احنا مش بنتكلم مع بعض غير في الشغل. السوشيال ميديا ليك فيها؟ لا مش بس بقرا الاخبار كلها، لازم تجي الاخبار كلها. تقرا اخبار بس مش من نوع بقى انا داخل الجيم، انا خارج من الجيم، انا لا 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 انا لا. بصور، انا ما فيش الكلام ده، مش متابع مع لا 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 الفانز؟ لا اوكي. لا طيب. لا هوايتي مثلا بتفرج على الكوره، اهلاوي جامد جدا. جامد جدا. قال لك الاهلي السنه الجايه هيبقى ايه؟ توب التوب يا رب، بس هو توب اصلا يعني، اللي هيحصل جديد يا يعني. سيدي خلاص انا غلطانه، هيبقى توب التوبين. لا ايه اللي هيحصل الجديد؟ احنا خدنا كل حاجه. ايه اللي ممكن ايه اللي ممكن يحصل جديد؟ عادي يعني كل حاجه. اوكي. ما فكرتش مره تبقى يعني في الاحلام في الخيالات كنت تبقى لاعب كوره في النادي الاهلي؟ كنت هتبقى حاسس بايه؟ انا كنت بلعب كوره زمان قبل ما الأهلي؟ لا انا رحت نادي المقاولين. كنت مع كابتن محمد علي الله يرحمه، بس رحت اتمرنت 3 4 مرات، كنت لعيب كوره كويس يعني، مش وحش. ولا ما حبيتش يعني ان انا اكمل. هنرجع نشوف سينما تاني معاك مع براده فيلمز؟ انا الحاجه الوحيده اللي خلتني اللي انا مبسوط يعني بعد الشغل التقيل اللي فات دهوت، مبسوط اتس ماي بيبي. يعني حاسس الفيلم دهوت يعني اتس ماي بيبي، يعني حاجه مبسوط لها قوي اللي انا بعملها. اسمح لي اسالك على السباحه دي معايا على طول ده. يعني بتمثل لك ايه في اي وقت موجوده معاك على طول؟ شويه مش على طول، بس يعني في ساعات كده بتبقى يعني بحس ان انا كده بعوزها معاها. على طول معاك؟ لا ما هي مش على طول معايا، بس في ساعات كده احس ان انا ايه لازم يعني. عندك بقى يعني بتحب اشكال معينه من السباحه، انواع معينه؟ عندي كتير بقى يعني. بنكتشف فيك كل جديد، وبنكتشف معاك حاجات جديده. يعني المعلومات اللي قالها لنا النهارده بخصوص البيزنس، بخصوص صناعه الحديد جديده، المعلومات اللي قالها لنا بخصوص الاقتصاد جديده، بخصوص الانتاج الفني برضو مختلفه. انت شخصيه متنوعه، لا تقف عند مرحله معينه، ما بتثبتش على حاجه معينه. ممكن بقى يبقى قدام نشوف برضو حاجات مختلفه تاني اكتر واكتر ناحيه براد، صح؟ والله يعني في حاجه لسه في احلامك بتحلم بيها ونفسك تدخلها، سواء مجال او بيزنس او اي شيء؟ نفسي بعد كده اشتري نادي كرة قدم. النادي الاهلي ولا لا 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 النادي الاهلي بتاع البلد مش بتاعي يعني. نفسي اشتري يعني نادي بره، اجيب فيه اللعيبه المصريين يلعبوا، يبتدوا يعني يحسوا بمعنى الاحتراف وهم صغيرين. دوت يعني ممكن في خلال ال3 سنين اللي جايين بفكر فيه جديا. والله برافو، مفيش حاجه صعبه. لا انا بعمل كده عشان اللعيبه المصريين كلهم، اللي انا اخد اللعيبه المصريين دهيت، مش كل الناس بتفكر في الافارقه. تمام، نفس اللعيبه المصريين يجوا يلعبوا، يبقى النادي ده كله مصريين يعني، اغلبه مصريين. ما اعرفش لسه الدنيا هتبقى عامله ازاي، بس دهيت من ضمن الحاجات اللي حاططها عندي في احلامك ومخططاتك. احلامي يعني. وان شاء الله تتحقق، ما انت تميمت الحظ معاك. هتحقق ان شاء الله.
من نجاح لنجاح، ده كان موضوع حلقتنا النهارده من ستارت اب مليونير. يلا ليتس ستارت اب، يلا بينا. شايفين التغيير، التنويع، التجديد، مفيش سن نقف عنده، مفيش حاجه اسمها اتاخرنا. مفيش سن تقفي عنده، مفيش حاجه اسمها اتاخرتي، مم. مفيش حاجه اسمها صعب. مم. البدايه صعبه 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 لاقصى درجه، مم. اللي بعد كده اسهل بكتير. يعني هي اصعب مرحله انت شايفها دايما بتكون مرحله البدايه، طبعا في اي حاجه، مرحله الستارت اب، في اي حاجه، في اي حاجه. بس بعد كده عادي ابقى مليونير. في عادي خالص، آه. سهل قوي. سهل قوي ابقى مليونير. والله بجد. والله دي حقيقه، آه. والله دي حقيقه. مم. بس ما تقعديش انت بقى كده قاعده مستنيه وافكارك كتيره قوي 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 مم. ومش شغاله. يعني في ناس عندها افكار مم. بقعد معاهم رائعه، مم. طب انت ما عملتهاش ليه؟ مم. اصل بقى الدوله والبتاع والدنيا صعبه وما عنديش شويه مش عارف ايه وهو والفلوس، في ناس كتير قوي بتبقى الفلوس مشكله هو في احنا البدايه. كان معايا فلوس ابتدي بيها، ما احنا ابتدينا من تحت وجبنا مقاولات ودخلنا في المقاولات وعملنا من المقاولات دخلنا في دهيت ودخلت في الزيت وعملنا دهوت. لا احنا ما كناش، احنا كنا ولا حاجه. دي حقيقه، مم. احنا كنا ولا حاجه. مم. والحمد لله دلوقتي الحمد لله نجحنا واشتغلنا بس كده. نجم احمد براده، كابتن احمد براده، رجل اعمال احمد براده، يعني نختصر كل الالقاب دي في كلمه نمبر 1، نختصر في كلمه نجاح، نختصر في كلمه منتور، او يعني انه هو مثل اعلى حقيقي حقيقي لكتير من الشباب او لكل الشباب. لازم في جميع المجالات، رياضه، فن، بزنس، كل شيء، حتى في تكوينه الشخصي. انا بحييك على شخصيتك كمان، لان هي اللي شالت كل الحاجات دي، وهي كانت السبب في كل الحاجات دي. الشخصيه، طريقه التفكير، الاصرار، الذكاء، العلم، ما اتكسفش، ما احرجش، ما احبطش، ما اتعلم، اجازف، اخاطر، ابدا. لازم. صح، انجح. اه نمبر 1 احمد براده. ثانك يو. ثانك يو، متشكر جدا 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 ليكم يا جماعه.